مرحبا شباب ولاد، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام حبايبي. رجعت لكم فيديو جديد حبايبي. فيديونا اليوم حبايبي راح نحاول نجيب له ال skin للجهاز لحبيبنا يوسف باتماني. هو معي على الديسكورد الان، عم بيسمعني وبيسمعكم. لا ما بيسمعكم، انتوا تسمعوا. okay، hi يوسف، تسمعني يوسف؟ هلا هلا والله، هلا بالحلوين. هلا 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 حبيبي، هلا هلا. طبعا الشباب اليوم بدنا نحاول نشوف حظه، نجيب له هو بده، هو علي يعني نحن اتفقنا انه نجيب له البنطال الجاهز، لانه كل اللاعبين يحبوا فقط يلعبوا بس فقط البنطال، مو هيك يوسف؟ ايوه هو احسن شيء فيه. okay شباب، طبعا شباب من شوي انا شحنت ال top up هذا، شحنت له ال top up ومعه الان 1200 جوهره، راح نشحن له كمان 1000 جوهره. ماشي، وثواني بس يوسف، نشحن له كمان 1000 جوهره، نشوف حظه ان شاء الله يطلع له اياه كل السكنات. ثواني بس نشحن له اياه ستير. ايه يوسف، تمام؟ كل شيء تمام؟ الحمد لله. طبعا شباب فايقين الصبح بكير، طبعا فايقين الصبح بكير. هو يوسف عم يساعدني بهالفترة باللعب ال score، وانا حبيت يعني اهديه هالهدية يا ستير. يلا يوسف قول بسم الله، let's go نجرب. هاي وصلوا الجواهر، وين الحدث؟ let's go. هاي القهوة كمان. يلا let's go. okay شباب، يوسف معنا 2300 جولة، شو تحب نعمل؟ يلا هاي المرة نضرب وحدة لعيونك، وحدة لعيونك، وحدة لعيوني، وحدة بعدين لعيون المتابعين عم يتابعونا. تفضل. شو الحظ؟ شو نضرب 100 500 500 هيك، هيك فرد ضربة نشوف. سويها 400، شوف. نعملها 400؟ ايه. يلا روح، هي 400 لعيون لعيونك، هي روح. بوم. يلا يلا قول لي اجتك الحذاء. جميل، حلو حلو حلو. يلا ان شاء الله هالمرة كم نضرب هالمرة؟ 400 ولا 500 يوسف؟ اللي بدك، يلا اللي بدك، ما عندي يلا هالمرة اضرب 500 والعيون كل جيش اليكو، العيون كل جيش اليكو، هي لعيونكم روحوا. يلا let's go. ها اجاك البتاع. باقي لك شو الباقي لك؟ ان شاء الله يجينا السروال. راح نضرب 300 يوسف، شو رايك؟ نضرب 300 شوف حظنا. ماشي let's go. هي العيون، هي مرة لعيوني. ماشي يلا let's go. هبا، وضعك لوز، وضعك لوز. يوسف شو تحب تعمل؟ انت اللي بدك اياه اخذتهم، شو تحب تعمل؟ نترك لك ال 1100 جوهرة تشتري فيهم ال fire pass الجاي ولا شو؟ هات نكمل ضرب. ها؟ اضرب شو اضرب 300 اخرى. يلا روح، هي 300 اخرى العيون الحلوين. ان شاء الله. سلاح ينعل شكلهم، سلاح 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 سلاح. شو تحب نعمل؟ نكمل؟ خليه ال elite pass احسن. طب ثواني، 800، خلينا نضرب 100، نجرب نضرب 500. روح اضرب 500، بدي اجيب لك ال skin كله. هاي الشعر، وهي 300 كمان، هاي 300 كمان. اسمع 300. يلا ان شاء الله النظارات، يلا النظارات. let's go. هي 300 ان شاء الله نظارات معلم. الله ان شاء الله. سلاح سلاح. ثواني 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 ثواني، راح نشحن لك كمان 1000 جوهرة حبيبي يوسف، تستاهل. ثواني حبيبي الله يخليك، شكرا. لازم اجيب لك النظارات يا يوسف، لازم اجيب لك النظارات، اهم شيء نظارات مشان تشوف منيح ومشان تجيب هيدشوتات حلوة، مو هيك؟ يلا هي شحنا 1000 جوهرة. قول لي شوف البطريق، لوز اللوز. يلا جرب حظنا. طبعا شباب مثل ما انتم شايفين يعني هيك فايقين من النوم ووضعنا يعني مش لوز اللوز. شو نضرب هالمرة؟ نضرب خمس، نضرب الحظ، نضرب 400. يلا روح 400، روح let's go. ان شاء الله ان شاء الله. حلو، وضعك لوز، وضعك لوز، وضعك لوز اللوز، وضع لوز. تمام تمام، حلو كتير. okay هيك خلينا نروح نلبسه، نروح نلبسه ثواني بس. طبعا هو انا شباب انا فاتح بس على الديسكورد، هو عم يشوفني بنفس الوقت على الديسكورد. قول لي الف مبروك، الف مبروك حبيبي، مبروك. وين الوردة؟ صوت الصوت. حبيبي حبيبي يوسف تستاهل حبيبي. باقي عندك 600 جوهرة يوسف، تتركهم مبروك عليك كمان ال fire pass الجاي. ماشي خلينا نروح نلبس لبسة لهاللاعب، نظبط له الوضع. شو رح خلينا خلينا نعمل استعراض جميل على السريع عشان نعمل نشوف استعراض للحساب. شوف شو عنده يوسف. قول لي عندك. اوه هذا skin ما عندي اياه بهذا الحساب، عن جد حلو هذا ال skin، احسدك عليه. هذا fire pass كم يا يوسف هذا؟ لوز fire pass الثامن. لوز اللوز، انت من fire pass ثامن يوسف؟ لوز اللوز لوز اللوز لوز اللوز. هذا كمان skin كتير بحبه يا شباب، ما بعرف ليش ما كان عندي اياه بالحساب هذا. هذا أنا fire pass كم يا يوسف؟ هذا fire pass 10 على ما اظن. ايوه هذا fire pass اللي اتذكره كتير الزلمه. شو هذا كمان حلو. اللوز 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 حلو. جميل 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 جميل. يوسف عندك سكنات حلوة، من وين جايبها؟ ثواني ثواني بس. في هذا الحساب في شيء، أندر شيء في هذا الحساب في شيء اللي هي نادرة، هي تعرفها. شو هي النادر عندك؟ شو هو النادر؟ راح تشوفها، تعرفها تعرفها راح. شو هي النادر؟ خليني أشوفها. ثواني بس ندخل حبايبي. شو النادر؟ قل لي قل لي قل لي قل لي شو النادر عندك؟ خليك قاعد تشوفها. ثواني أشوف. هاي نعرفهم، هاي نعرفهم. وين النادر؟ وين النادر؟ خليني اشوف النادر. ممكن النادر. ها؟ مش في الملابس، مش في الملابس، في النظارات تحت. okay حبايبي حلو نظارات. عرفت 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 خلاص، عرفت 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 عرفت. ثواني بس ثواني بس ثواني بس ثواني بس ثواني بس ثواني بس يا اساطير، ثواني بس. عرفت عرفت عرفت. هلا وينها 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 وينها؟ فتة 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 ثواني. هاي هي. دي أندر شيء موجودة. صح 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 شباب. هي هي عنده، هي نادرة بس ما بعرف من وين جايبها هي يوسف. هي هذه كانت top up من زمان، كانت تشحن 1000 diamond وتاخذها. حلو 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 حلو. بصراحة يوسف حسابك جميل كتير. شفنا منه. شو عندك أشياء نادرة هيك تفرجينا كمان؟ شوف في هون أشياء جميل جميل. خلينا نشوف الأسلحة، خلينا نشوف الأسلحة. خلينا بس شو لازم ألبس اللاعب، ما يصير هيك أتركه هيك. لازم شو رح تلبسه أنت هون؟ شو تلبسه؟ لبس اللاعب على اتركني أنا لبس اللاعب على رأيي، ماشي؟ اترك له بنطال جاز. خليه على رأيي، ماشي؟ على ثواني ثواني بس. حط له الشيطان مع انه ثواني، لا هيك ثواني، حط له ثواني. شباب اعطوني رايكم بالتعليقات، راي ال style تبعي حلو ولا لا. ثواني لبس له هي جاكيت، رح نلبس له هيك حلو. لا لا عارف شو بدي احط. تك تك. كان في شيء حبيت خلاص لبسه هيك، هيك حلو، هيك لوز، هيك حلو. شو رايك؟ شو رايكم اساطير؟ لوز لوز. خلينا نروح نشوف شو موجود عندك بالاسلحه. جميل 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 جميل. عندك هذا دايم، ليش مالك حاطه؟ حتى هذاك اللي تحت حلو. ايه هذا حلو هذا، بس خلي هذا تحط هذا، يعني هذا عندك كرتوش، بس هذا افضل يا يوسف. شوف هذا فيه الكرتوش بس الكرتوش قليل، وهون بس هذا فيه المدى ناقص، يعني هذا افضل لك هذا. اعمل اعمل يا عيني عليك، لازم يعني هلا هذا ما تستفاد منه شيء، هذا تستفاد منه عندك ال cadence اكثر، وهذا عندك مدى اكثر، بس يفرق الكرتوش. okay okay okay. هذا ال AK اللي شحنا فيه الشحن. طبعا شباب في هون شحن اسمه شحن 1 دولار، بيعطوكم 500 جوهرة، شحناه من شوي. مو هيك يا يوسف؟ شحناه من شوي وجبنا هالسلاح هذا. عن جد AK حلو، شاف فيه سرعة جميل. لوز اللوز اللوز اللوز. قول لي هاي حلو، هذا بحبه كثير السلاح، وهذا السلاح المفضل، يعني السلاح المفضل اللي بحبه من افضل الاسلحة. جميل. دار التايتان. موجود كل الاستقامة. قول لي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. 40، هذا كمان في 40 حلو كتير. هاي مبروك عليك، هاي كمان هي 6، هاي مبروك عليك skin، هي شحنت شحن جاك شحن ال top up. هذا الكار حلو، فيه damage كويس. حلو حلو. خمس مرتب كتير، حلو حلو. دراجونوف. دليلة هي أحلى يوسف، حط هي يوسف، حط هي أحلى. هي السمكة دايم لوز. هذا أفضل shotgun هذا، ها سباس. شو رأيك؟ لا والله هذا أحس، هذا كمان كويس، هذا كويس كمان، بس حلوين حلوين. ال M 60 يعني ما شاء الله لوز. هذا كمان حلو. يعني الأسلحة اللي لا أفضل أقوى أسلحة موجودة عنده ما شاء الله. لوز. قنابل. هي تلجة قديمة يوسف صح؟ تلجة قديمة قديمة، وهي كمان قديمة. صغيرة. قديمة. ايه قديمة قديمة صح صح. الرقصات طبعا هدول هن حبايبي. تاك تاك تاك. هاي الرقصات القديمة، هاي هدول حلوات هدول. هي حلوة هي، ليش ما بتركب هي يوسف؟ حلوة هي. ركب هي، حلوة هي. دبح. جميل. تك تك تك، حلو حلو. ماشي يا اساطير حبايبي، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. هيك كنت على الفيديو. مبروك ليوسف ال fire pass وال skin الجاز، مبروك عليك حبيبي. صوت ان شاء الله عجبكم الفيديو حبايبي. لا تنسون تحطون ال like وتعطون رايكم بحساب يوسف حبايبي، والف مبروك عليه بيستاهل. ونشوفكم ان شاء الله فيديو جديد حبايبي الكرام. يومكم سعيد والسلام عليكم، bye bye.